Réussir mon bac, un pas vers l'avenir. عسلامة ومرحبا بكم في ريسي مون باك. معكم عمر قراتي. اليوم باش نشوفوا لي زالغوريتم ابليكي على لي فيكتور. البروغرام باش نكتبوه اليوم باش يلوج على إليمون في فيكتور معين ويرجع لنا اذا الإليمون هكا موجود في الفيكتور اللي عطيناه له ولا. دونك باش نستعملوا دو فونكسيون. الفونكسيون الاولى باش نستعملوها على فيكتور لونتري، والفونكسيون الثانيه باش تكون اسهل شويه اللي هي شيرش دو باش تكون على فيكتور تري. هنا كتبت بروغرام. البروغرام تنجموا تهبطوه تشوفوه في السيت نتاعنا reussirmonbac.com وتابعوا معنا. دونك اسم البروغرام شيرشي، استعملنا يوزر سوين سي اف تي. نشوفوا المين بروغرام. هنا نكتبوا اونتري لا ديمونسيون دو فيكتور فيك ريدالين ديمونسيون باش يكون فيها الديمونسيون نتاع الفيكتور نتاعنا اللي هو اللي باش نستعملوه باش ندخلوه اللي هو فيك دو تيب فيكت تي اندرسكرول تي. شوفوا الديكلاراسيون نتاع التيب هذا هو عبارة عن فيكتور اري. الماكسيموم نتاعو في ماكس، معناها ممكن يحمل اونتي واحد خاطر هو دو تيب اونتي انتيجر اونتي، والماكس نتاعو في ماكس. وعرفنا الفي ماكس على سيس كونستانت تساوي 100. دونك كيما قلنا الفيكتور اللي باش نعملو له سيزي هو فيك هنا في الفاريابل ودي تيب فيكت انترسكرول تي. باش ناخد ديمونسيون نتاعو الفيك هذا عن طريق الكلافي، نعملو له سيزي ريدالين ديمونسيون، وبعد نعملو انيسياليزاسيون نتاع فاريابل اي يساوي واحد. نشوفوها شنو كيفاش نستعملوها. علاش بدينا ب1 خاطر لونطري نتاع الفيك ديما يبدا بال1، معناها اي فيكتور الري نبداوه بال1 ما نبداوش بالزيرو في الباسكال. بعد نعملو وايل بوكل وايل باش نعملو سيزي نتاع لي زيليمون نتاع الفيك. دونك نقعدوا في الوايل من هنا حتىش الاند نتاع البوكل وايل. انا نحب نعمل اونتري من هذا هو البوكل وايل كما تشوفوا. يكتب لنا اونتري لا فالور اي ايتيام فالور نتاع الفيكتور فيك، ومن بعد نقراو الايتيام فالور نتاع فيك ونعملوا انكريمونتاسيون نتاع الاي كل مره حتى لين نوصلوا الاي يساوي ديمونسيون. ومن بعد وقت الاي تساوي اكبر من ديمونسيون يخرج. دونك باش نقراو من واحد حتىش الديمونسيون لي فالور نتاع الفيك. ومن بعد نعاودو نعملو نبرينتيو لي زيليمون نتاع الفيكتور، لي زيليمون دو نوتر فيكتور نعاودو نكتبوهم في عن طريق البروغرام تاعنا، نحطو سباس ما بيناتهم ونعملوش رايتالين باش يجيو محذا بعضهم. ومن بعد نعملو رايتالين حتى باش يرجع للسطر ونعملو سيزي زادا نتاع الفالور اللي نلوجو عليها في الفيكتور نتاعنا. كيما قلت لكم معناها احنا دخلنا تو فيكتور فيك وباش نعطيوها نقولوا له مثلا اسكو 5 موجوده في الفيكتور نتاعنا ولا. هاك علاش إليمون هو دو تيب فاريابل دو تيب اونتي، ونعملو اونتري لا فالور شيرشي، نعملو ريدالين إليمون، ومن بعد نعملو ليكزيكسيون نتاع لي فونكسيون شيرش 1 ولا شيرش 2. هنا نحب نبدا بشيرش 1 ونشوفوها تو البروسيدور اش تعمل لنا بالضبط. اللونطري نتاعها هو عباره عن الفيكتور فيك والديمونسيون نتاعو باش نستعملوها في الريشيرش والإليمون اللي نلوج عليه وشنو ترجع الفونكسيون هذه. انا قلت بروسيدور هي فونكسيون. دونك خنشوفو شيرش 1 شتعمل. شيرش 1 استعملتها باش ترجع لنا فالور بوليان ترو ولا فولس. قلنا اذا اكس موجوده في في ولا ترو وقت اكس موجوده في في،
فولس وقت اكس نابارتيان با في. دونك كيفاش امبليمونتينا الحكايه هيك؟ هذه عن طريق دونك الفونكسيون هي هذه باش تكون واضحه. استعملنا فاريابل كا في الفاريابل دو تيب اونتي في الفونكسيون تاعنا. عملنا initialisation 1 وديما نتستيو هكا نقولوا الساعه كا لازم تكون اقل من في ان سينو نخرجوا من البوكل وايل، خاطر الفي ان هي ديمونسيون. كان ولات اكبر دونك ما عادش نستحقوا باش نشرشيو عليها ليليمون، ولازم ليليمون يكون ديفيرون دو اكس. قصدي ليليمون اكس ديفيرون نتاع من الكاتيام فالور نتاع في. لو فرضنا اكس لقينا اكس يساوي في كا باش نخرجوا من الوايل. دونك باش نخرجوا من الوايل ونبعثوا، وهذه هي عباره على اكسبرسيون لوجيك. وقت نخرجوا من الوايل باش تعطينا هذه ترو عن طريق الاكسبرسيون هذه. وكان كا معناها وصل يساوي ديمونسيون كيف معناها كا بدا من واحد حتى لين وصل للفوان في ان. وقت يولي كا يساوي في ان معناها يساوي ديمونسيون باش مش ندخلوا في الوايل باش نتستيو اخر اليمون اللي هو معناها في ان يساوي اكس ولا. شوفوا تستيو اخر فالور وشوفوا اذا تعطينا ترو ولا فولس. دونك شيرش 1 باش تاخذ ترو ولا فولس وترجعها لنا للفالور هذه. هنا ديفينينا اكزيست على اساس هو بوليان، قلنا ترو ولا فولس إليمون موجود في الفيك ولا. ومن بعد نعملو ريتالين إليمون، نعاودو نكتبو الإليمون اللي نلوجو عليه اكزيست دون فيك وهو يقول لنا ترو ولا فولس. دونك هنا نكومبيليو كومبيلاسيون اكزيكيوت. من بعد نعملو اكزيكيسيون مي خلينا نكبرو شوية التصويرة. entrer la dimension du vecteur vec نقولوا له مثلا 5. entrer la valeur 1 du vecteur vec. قلنا كيف cherche 1 fonction cherche 1 تاخذ فيكتور نونطري معناها نجمو ندخلو اي حاجه 4 24 2 3 7. اونتري بيعاود عملنا خرجنا الفيكتور فيك كيما دخلنا له. اونتري لا فالور اشيرشي نقولوا مثلا نحن نلوجوا على 4 نقولوا اسكو 4 موجوده في الواحد ولا. خرجنا اليمون 4 اكزيست دون فيك ترو. باش نعملوا ضربه هكا باش تبان. نجمو نجربوها زاد على الإليمون مش موجود من بعد راحتكم. نجربو تاو شيرش 2. شنو تعمل الشيرش 2 هذه بالضبط؟ الشيرش 2 هذه بدلت جوست من شيرش 1 لشيرش 2 بدلت جوست لي كونديسيون. خاطر شيرش 2 هذه باش نابليكيها على فيكتور في تري معناها مرتب، معناها كي باش ندخل الأعداد 1 حتى 6 ولا المهم تصاعديا اللي نومبر فيه. دونك لي كونديسيون تبدلوا باش تبدا اسهل. نجمو نستعملو حتى شيرش 1 بالنسبه للفيكتور تي، مي حبينا نعملو هكا كاكزومبل شيرش 2 الفيكتور تري. شوفوا الكونديسيون هذه كيما قلنا ديما وقت كا يكون اقل من الديمونسيون نقعدو، سينو كان يساوي الديمونسيون نمشيو نتستيو اخر اليمون في الفيكتور. وهنا ما نخليوش يلوج الفيكتور كامل. il suffit معناها x ولا اصغر من في كا دونك زايد يكمل. معناها x اصغر من في كا البارتي القداميه اللي قدام الفي كا نعرفوها انها معناها ما تساويش x خاطر احنا رتبناها تصاعديا. هنا
معناها شيرش 2 بارابور شيرش 1 تربحنا الوقت بالنسبة لفيكتور تريي. دونك نعملو كومبيلاسيون هنا تيرميني افيك سكسي، نعملو اكزيكسيون كيف اونتري لا ديمونسيون، نحاولو ندخلو نفس الواحد ونشوفوه. اونتري لا فالور 1 دو فيكتور فيك دو هنا ما عطيتش تري، استنى نحب نعمل نعطيه تري تي valeur 5 نعطيه 1 3 4 56 و 100. اونتري لا فالور اشيرشي، ندخلوله مثلا 56 ترو. لقاها معناها هو اش عمل هنا، بقى يلوج يقارن هذه في هذه وهذه بهذه، هذه بهذه، هذه بهذه، كي هذه يساوي هذه خرج، ما بقى ما لوج ما كملش لوج باقي الفيكتور. هاك علاش شيرش 2 هنا تربحنا وقت بارابور شيرش 1 بالنسبة لفيكتور تري. هذا بالنسبة اليوم تعلمنا كيفاش نلوجو على إليمون في فيكتور تري ولا نون تري عن طريق شيرش 1 و شيرش 2 دو فونكسيون، وشفنا دي كونديسيون مع بوكل وايل وكيفاش يخدم البروغرام. إذا عندكم أي استفسار تنجموا تبعثوا لنا إيميل وتعملوا لنا كومنتير، وكان عندكم أي سؤالات حول الباسكال ولا تحبونا نخدموا لكم إكزرسيس ونعملوه كفيديو، مرحبا بكم وميرسي بوكو على المتابعة. سلامة.